السلام عليكم المشاهدين، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحه؟ كنشكركم دائما، كنشكركم على المتابعه. انا جيت اليوم باب الخميس، كنصيبوا واحد الطريق ديال باب الخميس ما بين جيت الدخلة ديال باب الخميس وهذاك ال parc اللي عيد دار جديد. نزيد بكم القدام باش نشوف. دابا راه محابسين هاد الطريق هادي، كانت نيت محفره ودابا راه كيقادوها. وكنشكر الناس اللي كيشتغلوا في هذا الميدان مرة اخرى، وشكركم على المتابعه، وكنشكركم المدخل عندي للقناه. هما الاشغال راهم خدامين هنا نتوما. شكرا على المتابعه.